معكم السيدة العيدي خديجة، رئيسة جمعية رفاق الأعمال ذوي الاحتياجات الخاصة. اليوم عندي جد فرحانة أنني درت هذا النشاط ديال إيدو سكاس، تنسيق مع الجمعيات اللي معايا، السي رشيد، السي عبد الرحيم، رشيد صديق، حسن حجي، عبد اللطيف نازور. هاد الجمعيات هادو اللي داروا معايا التنسيق. الحمد لله جمعية في المستوى، الحمد لله. وكان داك الشيء رائع وكان زوين وكنا فرحانين وكان كل شيء كما بغيت. مع دولي درنا حفل دولي الاطفال في وضعية اعاقه، نشطوا فرحوا، كان تقولنا كانت الرقصة ديال ذوي الاحتياجات الخاصه، كانوا مغنيين، كانوا مؤطرين، كانوا صحفيين، الحمد لله اللي غطاوها داروا تغطيه زوينة اللي باش يبانوا هاد الاطفال اللي في الوضعية اعاقه. كنشكر السلطات المحلية اللي واقفين في جنبنا ودعمونا بالسلطات ديالها، جاو حتى هما ساندونا، الحمد لله. كنشكر المدير ديال خير الدين اللي تا هو ساعدنا والحمد لله، والمجلس البلدي اللي وقف معنا. كنشكر كل من ساهموا داري لا من المجتمع المدني لا من الجمهور اللي جاب كثافة الحمد لله باش يحضر هذا الحفل. كنشكر جميع الناس وكنقد نقول لهم شكرا لكم انكم حتى وقفتوا معنا في الاحتيال ديال ايدو سكاس الاطفال في وضعية اعاقه. اذا سكاس مينو سكاس غدان، سنة سعيده. عليكم، معكم مريم، فاعله جمعويه اكادير. اليوم حضرنا في هذا الحفل الامازيغي اللي كتنظموه جمعية رفاق الاعمال لذوي الاحتياجات الخاصه. صراحة كان حفل امازيغي بامتياز، وكانوا مجموعة من الفقرات، وكان حضور ديال يعني فرق امازيغيه يعني متنوعه، وتا يعني دوك الناس ديال الجمعية والمنخرطين ديالها من ذوي الاحتياجات الخاصه، يعني ذوي الاعاقه، كانوا عندنا فرحانين بزاف وشفنا التفاعل ديالهم فوق المنصة وحسوا بهاد يعني بالاهميه ديال السنة الامازيغية وتعرفوا عليها وعلى التقاليد ديالها. وكان واحد الحضور كبير متنوع من الناس ديال الساكنة ديال المنطقة، وحتى يعني فاعلين جمعويين وناس ديال الجماعة وحضور اخر، يعني من جاو الناس من بزاف المناطق باش يشجعوا هذه الجمعية هذه. وما نساوش حتى الجمعيات الاخرين اللي مشاركين معاها، المراة الذهبية وكذا الجمعية المغربية ديال التعليم الاولي، حتى هما يعني كانوا ساهموا في هذا الحفل، ساهموا في هذا النجاح ديالو. وحنا بطبيعة الحال بالحضور ديالنا كنشجعوهم مثل هذه المبادرات، وكان يعني كنشجعوا على يعني زرع يعني هاد الثقافة الامازيغية في الناشئة وفي مختلف الفئات. وحتى يعني اليوم شفنا واحد يعني التالق والنجاح ديال هاد الحفل هذا. الناس واحد كيديو ربي غيلا زريت stage في اللي كنخدم les coulisses غير ما راه كيسكر الناس نقرب 9 ولا في الحبس او يتفتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بالحضور ديالنا في هذه الجمعية، جمعية المعاقين. أنا هذه السيدة اللي كنعرفها سنوات هذه، فين ما عيطت ليا إن شاء الله كنجيب الحضور ديالي، نجيب خيري وخميري الحمد لله، ونجيب الصدقة في سبيل الله. هاني الحمد لله لهاد المعاقين مساكن راه دايزة فيهم، أي حاجة جبتها لهاد المعاقين راه دايزة فيهم. وحضرنا الحمد لله، وكاين الحمد لله فقرات، وجاو الناس الحمد لله كل شيء فيه، ضحكوا ولعبوا، عطا الله المواطنين عمرت الدنيا تبارك الله، خير موجود وكل شيء كال وكل شيء شرب، يا ربي حمدينك. هاد الفقرات راه كنسوا شحال من حاجة الحمد لله، ولعبت الناس وضحكت الناس وكل شيء مشى بخير وعلى خير.